الو. الو. الو عليك. مساء الخير. يا هلا. شلونك حبيبي؟ الحمد لله. معك حسين. مين حسين؟ جبري ابو زهير. خير شو بدك؟ دير بالك على اخوك نور معلم، ماشي؟ لانه الضرب ما حيجي فيك، حيجي باخوك نور. وكل يوم سيارتك بدنا نظبط لك اياها، تمام؟ تمام؟ شبك وين رح؟ لك شو صار لك؟ تعال هون. لك الو؟ اوف، هلا كان صوتك طالع عم بلعلع. استاذ صبوحة، استاذ صبوحة، صبوحة منتوف. شبك حبيب، شبك وين رح؟ هون خير. هيا عم اقول لك انا وصلك اللي عندي. قل لي شبك. وصلك اللي عندي حبيب، وصلك اللي عندي. دير بالك على اخوك. شو هو اللي عندك؟ اللي عندي، اللي عندي دير بالك على اخوك، ويومين ثلاثة بنظبط لك السيارة، تمام؟ بس انت لو انك ابو بتقول حضرتك مين؟ حسين جبري ابو زهير. حسين شو؟ جبري ابو زهير. حسين حاء سين ياء نون، جبري جيم باء راء ياء، ابو زهير الف باء واو، زهير زاي هاء ياء راء. يا شاطر. نعم. منين حضرتك؟ مالك بحضرتي من وين؟ المهم انت عرفت انا شو بدي منك ووصلت رسالتك. يلا ارفع راسك لفوق، ارفع راسك لقلك، ارفع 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 عليك وعلى اخوك. يلا.